جلطة. اكيد بخير. مزيان الله يحفظك اخويا لطفي. مزيانه. اللهم لك الحمد. اخويا التليفون، تكي التليفون في شي بلاصة، تكي التليفون ديالك، تكي على شي قرعه الماء ولا شي هذا، وجلس تكا وخلينا نهضروا نتكلم. مزيان دابا. امشيتي تكي هذوك الضواء وما كيبان لينا والو. نشعل الضو؟ لا دوك البولات اشعل الضو. الله يود، الله يضوي علينا. الله يود. دابا مزيان. دابا مخير. ما كاين عندك الصداع؟ شكون عنده الصداع؟ راني انا واقيلا. انت اللي عندك صداع؟ هو اللي عنده صداع. يا ربي تسمح لي، يا ربي يا ربي. اسمك الله خويا. جمال. عندك اخو الصداع اخا جمال. جمال اخويا قد الموقف. لا لا ما عنديش دابا الصداع. لا ما عنديش الصداع دابا. لا ما عنديش. جمال شحال في عمرك خويا؟ 32. جمال 32 عام. عمرك تزوجتي اخويا جمال؟ لا ما عمري تزوجت. جمال 32 عام عمرك ما تزوجتي. فين ساكن اخويا جمال؟ ساكن في فرنسا. فرنسا. عندك الوراق؟ عندي الوراق. اش كدير اخويا؟ خدام؟ كاين الخدمة، كاين الدار، كاين الطوموبيل، كاين ال compte مزيان عامر؟ كاين الحمد لله. خو الامور مزيانه مضبوطة. اللهم لك الحمد. الصلاة كنصلي. منين اصلك في المغرب؟ انا ولد فاس، ولكن الاصل ديالي جبلي. جبلي. مرحبا خويا من الناس ديال فاس. هاد السيدة عجباتك هاد الاخت هادي نسرين؟ كانت ما عجبتنيش ما نطلعش. هاي قول لي انت مستعد باغي تزوج على سنة الله ورسوله؟ كنت ما نتزوجش ما نطلعش عندك عاوتاني، والله ما نطلع. واخا. دابا هاد السيدة بغيتي تتزوجها ان شاء الله؟ ان شاء الله نهضروا انا وياها في ال privé تفاهمنا. ما كاينش privé، ما كاينش ال privé هنا، ما تقولوش ال privé بوجي، كاين هنا هضر معاها قول لها الو السلام عليكم، هي تقول لك الو وتفاهم انت وياها. يلاه بسم الله. انا بقيت نحشم شي شويش، نهضروا privé احسن. اقول لها الو. الو كي دايرة مزيان؟ لاباس الحمد لله، انت يا لاباس عليك؟ الحمد لله. وانتي؟ لاباس الحمد لله، انت يا مزيان امورك هانيه؟ الحمد لله. شحال في عمرك؟ في عمري 21 وانت؟ 32. 32. مزيان. فاش كتخدم؟ شنو كديري؟ maçon. ما سمعتش. قلت maçon. بني بلاتي نشوف. انت عندك الصداع، انت قالت لي شي بلاصة كيبنيو فيها ولا شي مصيبة كحلة. لا ماشي انا، راه هو اللي عنده الصداع، راه هو اللي. لا فتح الميكرو، فتح الميكرو. هو اللي كيتسمع هادشي عنده. هضر دابا جمال، هضر. الو كتسمعني؟ هضر جمال، هضر دابا. كنهضر انا كنهضر. لا ما عنديش. كيفاش خدام؟ قلت انا بناي maçon. كتبني مزيان. وإنا بلاصة كتكون في فرنسا؟ نيم. ليل. نيم. نيس. نيم الشمال. الشمال ديال نيم. حدا مارسي، حدا ديك. حدا مارسي. برافو. صالون راموس. مزيان صراحة. المهم قريبه عليا برشلونة. صراحة زعما باش ما نكذبش عليك، انا ما باغاش زعما نمشي نخوي اسبانيا، ما نقدرش، حيتاش باقا كنكمل قرايتي وباقي عندي بزاف ديال الاعوام اخرين. الله يحفظك. خصني مثلا الا كنت نتايا تقدر مثلا انا نبقى نقرا وزعما واخا نتزوج نبقى نجي ونمشي، اما زعما باش نمشي انا بعيدة اسبان في مره، صراحة ما نقدرش دابا، surtout كنقرا، ضروري خصني نكمل. انا ما عنديش مشكل، المهم نكون نتفاهموا دابا، فهمتي؟ ما عنديش مشكل انايا تقراي تما، كنا متفاهمين صافي. حيت انا ما باغاش زعما نخوي لاسبان، راك عارف القراية و déjà دوزت يعني عامين، ما بقاش عاد نعاود من الاول. انا ما نقولكش زعما ما تقرايش ولا شي حاجه، انا نتفاهم انا وياك داك الساعات نديرو اللي بغينا اللي مسلكنا. ان شاء الله خير. نقص. شنو الشروط ديالك؟ بغيتي تشرط شي والله ما حاجه؟ كنسول. نعم. انا المراة تكون كتصلي الا خويا جمال، جمال، تحول اخويا، راه عندك الدار كبيره، تحول شي بلاصة اخرى، ما عندكش ال réseau جمال. اي مصيبة كحل. عندي الدار كبيره. تحول اصاحبي في شي بلاصة يكون ال réseau مزيان. تبارك الله عندك اتساع، تبارك الله، وانت جالس هكاك. والله يا ودي دابا عاد بان وجهك. مزيان. دابا مزيان، هضر دابا، هضر. راني سمعتك، قلت لك انا البنت الا ما كانتش كتصلي ما ايوا ان شاء الله، الله ما كناش يهدينا. عادي. شي اللي كاين. ان شاء الله الهدايه. حيت انا بزاف ديال المغربيات هنايا كنهضر معاهم ما كيصليوش، كيعجبنيش. تهضر معاهم؟ كنهضر معاهم ما تيعجبونيش، حيت انا باغي نتزوج. مزيان. والله هي كلشي. هذا السر بقى يهضر بلا ما نهضر انا. والله الا كتحشمنا. انا راه ما عنديش مع الراجل اللي كيكون زعما كيعرف هادي وهادي وهادي، انا راه كنبغي الراجل اللي يكون، فهمتي، راجل حرش نيشان. كنتمنى ما حورش، ما نخدموش في البني، عندك البني حاجة لا، ما ديال بقاتش المغرب. الخدمه، راه كتلقاهم ماشي حرش وكيخدموا في ما نعرف شنو. علاش؟ والله الا بقات في الخدمه، والله الا البني الا التماره ديال فرنسا ماشي هي ديال المغرب. واه الراجل خصك فيما حطيتيه يكون ناضي. هو ضروري، الحمد لله باش درنا. ولكن هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، بالزربه بدلت الموضوع، ولكن ماشي مشكل. شي اللي كاين، انا بغيتك تصلي ياك. ان شاء الله، ما عندكش مشكل في اللباس، في الحوايج، في الشعر، في ما عنديش مشكل. مزيان صافي، حتى انا ما المشكل واحد. باقي ما عنديش بزاف د القناعات. المشكل واحد هو شنو سميتو، هو قلت انا غادي نصاحبي، انا غادي. كنسمعوكش مزيان، ما كنسمعوكش مزيان. قلت لك المشكل الواحد عندي هو ما تقوليليش انا غادي عند صاحبتي وهادي عند هادي وهادي، ما كيعجبنيش. ولكن علاش؟ صحاباتي عادي، صحاباتي انا صحاباتي كاينين، صحاباتي مربيه معاهم من الصغر، ما يمكنش نخليهم. صحاباتك خصني نعرفهم الا كانوا مزيانين. ولا وعلاش وراه غتعرفهم من بعيد، ماشي غتعرفهم، الا عرفتيهم راه ولينا في داكشي عاوتاني ديال المشاكل. علاش مشاكل؟ لا ولا. ما كاينش مشكل. الصحابات كيبقاو بعاد. انا كنغير، انا خمس صحابات شنو؟ لا لا، وانا اللي خصني نغير. علاش؟ ولا كيفاش انت قلت لي خصني نعرف صحاباتك، انت يا دابا واش غتعرفني انا ولا غتعرف صحاباتي؟ انا لو قلت لك راه عندي صاحبتي راه غادا عند ديك صاحبتي. وانا دابا انا دابا مرتي نمشي عند شي بنات انا ما كنعرفهمش، لا يمكن. وخصك واذا انت يا دابا ولينا في حاجة اخرى، يعني عدم الثقه. كيفاش دابا انا مازال ما تعرفتش عليك، مازال ما تعرفتكش، وما يمكنليش نعرف. انا كنهضر من هنا لقدام، ماشي كنهضر لك عليها دابا. انت راه قلتي مراتي، ما قلتيش شي وحده يلاه كنتعرف عليها. ايوا انا قلت لك زعما مراتي، ماشي مراتي خصني نعرف عليها كلشي. متفقه معاك، مراتي خصك تعرف عليها كلشي، متفقه معاك، ولكن زعما انا ماشي من النوع اللي غادي يقول لي مثلا راجلي صحابات لا ونقول له اوا. لا الفقيه. أنا صحاباتي. والله ما قاد نهضر. صحاباتي زعما كبره معاهم من الصغر، ما يمكنش انا شي حد يجي يفرقني على صحاباتي. عادي، ماشي مشكل. صافي، المهم هذا هو الشرط ديالي. هادشي اللي كاين. شكرا السي فقي. اش بالك اخويا؟ انا بعيد عليا في التفكير، بعيد عليا بزاف الحوايج. ما علاش؟ تفهمناش. انا صراحة ما صراحة العقلية ماشي بحال بحال. اشنو اللي ما عجباتك في العقلية ديالك؟ لا لا، فهمتي، الانسان كيبان باغي يتحكم ولا شي حاجه، انا ما عنديش مع هادشي. شنو بغيتي تبقاي تاخذ حريتك؟ لا، ماشي ناخذ حريتي، ولكن الراجل خصو يكون يعني فايق في المراة ديالو، عارف شنو كتسوى، يعني ماشي يقول لي صحابات لا، ولا مثلا هذه لا وهذه لا لا. لا، ما قلتلكش لا. وراه صراحة ما قال حتى شي كلمة د العيب، يعني المراة اللي بغات تتزوج خصها تقابل راجلها، ماشي تقابل صحاباتها. و bien sûr غنقابل راجلي، ولكن المهم. هو قال كلام ديال الانسان، الراجل اللي مرتو راه مرتك، مرتك راه كتبقى مرتك، يعني هذيك خيطي بيطي هنا وهنا، راه ما قالش كاع كلمة د العيب، هي اللي كتورط المشاكل. يعني انت الا كنتي باغا تزوجي هذا هو الزواج، اما لا انت ولفتي تبقاي من هنا لهنا، هذيك حاجة اخرى ثاني بوحدها. لا، ماشي من هنا لهنا، اسمح لي ترفقي، ولكن فهمتي، الانسان خصو يكون فايق فيك، كيعرفك شنو انت كتسوي. انا صحاباتي راه كبره معاهم من الصغر، فهمتي، بحال مثلا انا واش الا جيت قلت له مثلا هاد صاحبك هذا ما تبقاش تهضر معاه ولا واش هادي؟ الا كان كيديني شي بلايص خايبين يمكن لك. ايوا ان شاء الله خير خير. هادشي اللي كاين. دابا اش بان لكم دابا؟ ان شاء الله نهضروا ديك الساعة في ال privé وكل شيء. هو المهم دير له متابعه، دير لك متابعه وشوفوا تقدروا تغيروا بزاف.